حنا عندنا عادات غريبة في المغرب، واخا جمعانا دولة وحدة ولكن كل مدينة والعادة ديالها. بالنسبة لليلة 27 كاين اللي كيحضر الكسكس بصباح خضاري، وكاين المنطقة اللي كتحضر الرفيسة أو التريد، وكاين اللي كيحضر الدجاج البلدي في الطاجين. المهم كل منطقة وباش كتكون معروفة، وكل منطقة اش معودة كتوجد، كلها واش كيحضر في هاد الليلة المباركة. الله يتقبل منا ومنكم جميعا يا ربي، والله يرزقنا التوبة من عنده ويعطينا حسن الخاتمة. المهم اللي شاف هاد الفيديو يقول لي من اي مدينة واش كيحضر في هاد الليلة المباركة.